السلام عليكم، شلونكم طلاب؟ ان شاء الله زينين يا رب واحسن صحة. بالبداية مثل ما معوديكم نصلي على سيد الخلق المرسلين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. طبعا اليوم راح نكمل وياكم محاضرات التدريب الصيفي ان شاء الله، واللي هو بدينا بالسيستم ريسبيراتوري سيستم. ومحاضرتنا اليوم طبعا هي جدا مهمة وتكرارية سواء بالصيدلية او بالحياة اليومية، وهي بعنوان الكف، السعال او القحة. راح نجي نتعرف بهاي المحاضرة على أنواع القحة وأسبابها، وشلون راح نميز بين الدراي كاف والويت كاف، وعندنا همتين الالرجيك كاف، وشنو الأدوية المناسبة لكل نوع حسب الحالة وحسب المسبب. وخلوا بالكم إنه الصيدلاني الشاطر هو اللي يعرف يختار العلاج صح بناء على التفاصيل الصغيرة. شاكو تفصيلة صغيرة راح يعرف من خلالها يختار الدواء الصحيح. فركزوا وياي وخلينا نبلش. نجي بالبداية نتعرف what is the cough، شنو هي القحة، شنو هو السعال. حلوين. يقول لك هو عرض وليس مرض بحد ذاته، يعني هو شنو هو سيبتوم. أول نقطة نجي نعرفها هو سيبتوم مو مرض، لأنه طبعا هو رد فعل دفاعي من الجسم لطرد المواد الغريبة أو المهيجة اللي تدخل لنا للجهاز التنفسي العلوي، ويتم عن طريق إعاز من الدماغ. راح يجي هذا المحفز لللارينكس أو الفارينكس إلى آخره، راح يحفزه. هذا اللارينكس راح تدز إعاز إما مو الكاف سنتر. راح يعطي إعاز إنه يصير تقلصات بيهن ويقوم الشخص يقح على مود يطرد هذا المسبب او الفيرال اللي طب لنا للجهاز التنفسي العلوي. ورا ما طردناه راح يصير انقباضات بالهواء بقوة الى الخارج. طبعا نجي نعرف بالبداية انه 90% من الكف هي تكون سيلف ليميتنج، يعني تختفي من ذات نفسها. حلوين. و90% من الحالات راح تكون اكيوت مو كرونيك، وهسه راح نجي نتفصل انهن. بالبداية نجي نعرف شنو اسباب السعال الشائع. أول شيء عندنا العدوى الفيروسية اللي هي تكون مصاحبة لنزلات البرد الكومن كولد والإنفلونزا، وراح تشكل لنا 90% العدوى الفيروسية. والأسباب البكتيرية راح تشكل لنا بس 10%. أكو ناس عندهم حساسية من الدخان، من المبيدات أو المنظفات، راح يقوم يقوح من يشتم الريحة مالتهن. والأمراض المزمنة مثل الربو والسي او دي والاليرجيك كف، الحساسية التنفسية السامة، راح نجي نشرحها مثل ما قلت لكم فوق. اللي هو الكاف هو سيبتوم، يعني سيلف ليميتنج، راح يختفي من ذات روحه ويزول من تلقاء نفسه خلال فترة قصيرة ولا يتطلب مضادات حيوية. وبالنسبة للتصنيف راح نيجي نصنف الكاف إلى أكيوت وسب أكيوت وكرونيك. طبعا الأكيوت الوقت مالته راح يكون أقل من 3 أسابيع، والسب أكيوت راح يكون يعني الأعراض تكون مصاحبة من 3 إلى 8 أسابيع. والكرونيك اللي هو راح يكون طبعا أكثر من 8 أسابيع. تقريبا حوالي 90% من حالات السعال مثل ما قلت لكم تكون أكيوت مو كرونيك، وراح تختفي من تلقاء نفسها. حلوين. زين هسه أنت راح تقول لي دكتور أنت تقول الكاف مو مرض وإنما وسيلة دفاعية الجسم راح يطرد بها الأجسام الغريبة. زين احنا ليش ننطي علاج؟ احنا ننطي علاج لأنه السببين. أول شيء القح أو السعال راح يكون مزعج للبيشنت، والسبب الثاني اللي هو يعتبر وسيلة لنقل الفيروس. من راح يقوح الرذاذ مالته راح يطلع، راح يكون هذا وسيلة إنه الفيروسات تنتقل. نجي نكمل وياكم. بالنسبة لأنواع السعال فإحنا عندنا 3 أنواع من السعال اللي هي الدراي كاف والويت كاف والأليرجيك كاف. نجي للدراي كاف اللي هي نون برودكتيف، يعني غير منتجة. يعني شنو دراي كاف؟ ما يصاحبه بلغم، ما راح ينتج لنا بلغم، وراح يشعر المريض بالشحة وتهيج بالحلق. وصوت القحة طبعا نظيف، مو نفس الويت كاف لأنه راح نسمع صوت خرخشة بالصدر وقحته بها، يعني ترم مال البلغم. وطبعا هي أكثر شيوعا بالسعال التحسسي أو الفيروسي. يعني الأليرجيك دائما ما تكون القحة مالتها ناشفة. زين احنا ليش نسميها أليرجيك؟ هسه راح نجي، لأنه هي تزداد طبعا بمواسم تحسن، بس هسه راح نجي على كل. بالنسبة للويت كاف طبعا راح يصاحب لنا بلغم، هي تكون برودكتيف، يعني راح تنتج لنا البلغم وياها، وراح نسمع صوت خرخشة بالصدر. والمريض يعني راح يقول لكم احس اكو افرازات تنزل من المجرى التنفسي، او احس اكو مثل الماء او هيك شيء معروفة. قلنا لكم للالرجيك كاف هي دائما ما تكون شنو جافة، وراح تزداد شو وقت عندنا بحالات الليل وبالاستلقاء وبالمواسم مال التحسس مالتها.
ويتكرر في مواسم الحساسية وتكثر عند الأطفال في سن المدرسة. زين، منو هي أكثر فئة معرضة للكف إنه تنصاب بالكف؟ هنا عندنا إحصائيات. شو يقول لك الإنسان البالغ راح ينصاب بالسعال من 2 إلى 5 مرات، أما الأطفال في سن المدرسة راح ينصابون من 7 إلى 10 مرات. السكول تشيلدرين هم أكثر فئة معرضين إنه ينصابون بالفيروس مال الكف. نجي ناخذ ملاحظات. أول شيء الدواء هذا ما نصرفه بشكل عشوائي دون معرفة نوعه والسبب. نجي الرياضة نريد نعرفه هل هو ويت كاف لو دراي كاف، لأنه أكو عندنا الإكسبو بالويت كاف عندنا أدوية تشتغل كمواد طاردة للبلغم، فأنا ما أجي أعطي أدوية تشتغل على دراي كاف على القحة الجافة، لأنه هنا هاي راح تكبح لنا القحة، وأنا عندي أريد أعطي أدوية طاردة للبلغم على مود يطلع البلغم للخارج، فما يصير. فالمهم نكمل ونسأل إذا عنده بلغم وشنو لون البلغم. طبعا راح ناخذه هنا كل لون راح يشير لنا إلى شيء. اللي إذا كان لون البلغم أبيض فهو نورمال طبيعي، وإذا كان أخضر فهذا ما يصاب بالفيرال انفكشن إلى ما لا نهاية، يعني طبعا راح تطلعون عليهن. نجي طبعا هنا هاي الحالة أنا سميتها شنو الصيدلان الذكي مع حالة السؤال. عندنا شنو الصيدلان المحترف ما راح يكفي انه يتعرف على نوع القحة انه هل هي ويت او هاي، راح يكون قادر على تقييم الحالة سواء ذكاء ونحدد هل تستدعي صرف دواء بسيط ام احالة للطبيب، نسوي له رفع للطبيب. اول ما نجي نسأل للمريض القحة مالته جافة لو رطبة، عنده ويت كاف لو دراي كاف، على مود اعرف شنو اصرف لنوعية الدواء، صار لها شقد على مود احددها من يا نوع، هل هي اكيوت او سب اكيوت او كرونيك، على مود هل هي تستدعي انه اسوي لها ريفير للطبيب او لا. زين، ايش وقت راح تزداد بوقت معين، يا وقت راح تزداد عند اذا بالليل او عند الاستلقاء راح نصنف انه هي اليرجيك كاف او هي التمارين. زين، اكو اعراض مرافقة لها، اكو بيهم مثل حرارة، طبعا تزداد حرارتهم فوق ال 38 او 38 وفوق، طبعا دول نسوي لهم ريفير للطبيب. بيها الم بالصدر، ضيق بالتنفس، صفير، طبعا اللي هو الويزنج اللي يكون مصاحب لجماعة الأسمى اللي هم الربو، والبلغم شنو لونه أبيض أصفر أخضر دموي، وهذني هنا موجودات عندكم مالت أنواع البلغم. حلوين. زين، نجي نسأل عن الأمراض المزمنة. طبعا للكبار واللي أصحاب الربو، عنده ضغط أو سكري إذا كبير أو عنده ربو، عنده مشاكل بالرئة، اكو عندنا ادويه راح تسبب لنا همتين قحه اللي هن الاي سي انهبيتر مثل الكابتوبريل او الليسنوبريل. وليش؟ لان تسوي سعال جاف مزعج بالنسبه من 10 الى 15% من المرضى، واذا استمر عليه اكثر من اسبوعين راح نحوله على طبيب لتغيير العلاج. طبعا خلينا اذكياء، الكبار بالسن راح ينسى وما راح يربط القحة بالادوية، فننتبه لهذا السؤال. القحة التحسسية قلنا لكم دائما تكون جافة وتزداد بالليل او مع التغيرات الجوية، يعني ويا المواسم مال التحسس. والمريض اذا يقول لكم احس ببلغم وشي خرخش بصدره، هذا طبعا راح نعطيه ادوية مضادة، يعني الويت كاف لسعار رطب، فنعطيه ادوية مضادة لسعار رطب. وإذا سمعنا ويزنج فهذا أما راح يكون عندنا أثمة أو يكون برونكو آيتس أو سي أو في دي. ومريض إذا اشتكى من ألم بالصدر أو حلالة أو حرارة زايدة عنده والبلغم مالته لون أخضر أو أحمر، هذا شنو احتمال عنده التهاب رئوي، فراح نسوي له ريفيرال للطبيب. وهنا مثل ما وضحنا لكم. زين، ايش وقت راح نجي نحول الحالات للطبيب بحالة القحة؟ طبعا اذا القحة عندك ايش قد استمرت من 3 اسابيع بدون يعني بدون تحسس، يعني راح نحولها الى التصنيف السب اكيوت مو اكيوت. اذا عندنا بلغم دموي او لونه احمر فهنا هم نسوي ريفير الطبيب، هاي الحالات اللي تستدعي نسوي لها ريفير. اذا عنده ضيق بالتنفس او الم بالصدر او سمعنا صوت ويزنج اللي هو الصفير اللي هم جماعة الربو، فهم نسوي له ريفير للطبيب على مود يقيم حالته. وقلنا لكم الحرارة فوق 38 وتكون مستمرة، وفقدان وزن غير مفسر هم راح نحاوله. صفير واضح او اعراض تشبه الربو ذكرناها، مريض يستخدم الاي سي انهبيتر وراح تظهر عند القحة. قلنا لكم نسبة اللي يصابون بها من المرضى هي من 10 إلى 15%. كبار السن مع الكونفيوجن او وهن عام، يعني الكونفيوجن شلون؟ مثل هو بالمستشفى انت تجي تسأله تقول له احنا وين، راح يقول لك انا بالبيت، فهاي توضيح لحالة الكونفيوجن. العلامات هنا راح نميز بعض الاسباب حسب طبيعة القحة.
عندنا احنا قلنا لكم مثل الفيرال انفكشن اللي هي تكون القحة مالتها جافة غالبا وراح تختفي خلال 10 ايام. بالنسبة للبكتيريا برونكايتس او النيومونيا راح تكون القحة مالتها رطب والبلغم مالته يكون لونه غامق ونحس بحرارة وألم بالصدر. للأثمة اللي هم جماعة الربو القحة مالته راح تكون جافة وراح تزداد بالليل ونسمع صوت ويزنج صفير وراح يستجيب للموسعات الشامة اللي هن الفينتول من الطهية راح يوسع لنا القصبات مالته. جماعة السي او دي اللي هي طبعا القحة مالته راح تكون مزمنة وبلغم مستمر عنده وخصوصا مع المدخنين. جماعة المدخنين تيوبركلوسيس سؤال مزمن الى ما لا نهاية البوست النازل درايف والكانسر. نكمل احنا كصيادلة ناجحين لازم نعرف شغلة انه الشراب ما نصرفه عمياني. ليش؟ بس لانه المريض طلبه او قال لنا يا باريد هاي الشيء. وخصوصا اكو ادوية ممنوع نصرفها لان الكودين اللي يحتوي على مواد مخدرة او هيجي سوالف. راح انا شو استخدم اسأل قيم وراقب ثم نقرر. راح اسألها شنو نوع القحة وقيم الحالة مالته من خلال النظر وراقبه ثم اقرر شو اصرف له دواء. نخلي المريض يحس انه احنا نهتم براحته مو بس نصرف له دواء. ونزيد طبعا هاي انت راح تكسب بيشنت بالنسبة لك راح تكتسب مريض لانه راح يحس انه انت قاعد تعطي للمهنة مالتك حقها. فهاي نصائح للصيدلانيين الناجحين. نجي هسه نفرق بين انواع السؤال. قلنا لكم احنا عندنا سؤال جاف والسؤال الرطب اللي هو الويت كاب اللي يكون برودكتيف والدراي كاب اللي يكون نون برودكتيف. قلنا لكم الدراي كاف راح يكون شنو قحة ناشفة وما يصاحبها بلغم على عكس الويت كاف راح تكون كحة مصحوبة بلغم او خرخشة بالصدر. راح نسمع خرخشة هاي يعني اذا قلت له قحة رطبة لو ناشفة راح يقول لك ما اعرف. فانت من خلال القحة مالته راح تعرف انه هي ويت او هاي. والاسباب الشائعة مالت الدراي كاف طبعا هي بالكومن كولد والانفلونزا التحسس الانفي وجماعة الايسي انهبيتر الادوية وبعد الشفاء من التهابات الجهاز التنفسي. ورا ما راح يشفى من اكو ناس يصير عندهم التهابات في الجهاز التنفسي. على كل نكمل. بالنسبة للأسباب ما تسأل الرطب التهابات الشعب الرئوية والإنفلونزا المتقدمة ونزلات البرد المصحوبة بإفرازات وأمراض مزمنة مثل السي أو بي دي. نكمل. احنا عندنا 3 أنواع من الأدوية. بالنسبة للأنتي توزيف اللي هي هاي الأدوية راح نستخدمها في حالة السعال الجاف وتنقسم إلى قسمين ناركوتيك ونان ناركوتيك. وبالنسبة للنوع الثاني اللي هو عندنا الميكولايتيك والإكسبكتورانت الأدوية إكسبكتورانت والميكولايتيك ذني نعطيهن في حالة القحة الرطبة. نجي ناخذ الأنتي توسيف. الأنتي توسيف إدراك اللي هي قلنا لكم راح نستخدمها في حالة السعال الجاف. حلوين. راح نثبط مركز السعال بالدماغ الكاف سنتر وراح يعني تكون هاي الأدوية تشتغل كمواد كابحة للقحة. قلنا لكم راح تنقسم عندنا إلى الناركوتيك أنتي توسيف والنون ناركوتيك أنتي توسيف. بالنسبة للناركوتيك أنتي توسيف فبيه الدواء يعني اللي هو الكودين والفولوكودين. طبعا الفولوكودين هو مشتق من الكودين وهذا ما راح نصرفه إلا بوصفة طبية لأن الكودين راح يعمل كمسكن أو المهم يستخدمونه لأدكتيدي. نادر الاستخدام طبعا بالعراق. نستخدم قد قلنا لكم يسبب لنا ادمان فهذا ما نستخدمه لفترة طويلة. ممنوع بحالات السعال الرطب لانه شنو تمنع طرد البلغم وراح تسبب تجمع وين بالمجرى التنفسي اللي هي الاكسبكتورانت. ادوية الاكسبكتورانت هاي ما يصير نعطيه يوميا. حلوين. يعني السعال الرطب اللي عندهم بلغم ما يصير انا اعطيه ادويه انتي توسيف لانه هاي قلنا لكم الادويه راح تكبح لنا القحه وما راح تخليها يشتغل. فلهذا ممنوع نعطيه لجماعه البلغم. فاحنا نعطيه شنو ادويه اكسبكتورانت اللي هي تكون طارده للبلغم راح تزيد لنا من الافرازات. على كل نكمل. عندنا النوع الثاني اللي هي النون ناركوتيك انتي توسيف اللي هي اكثر شيء استخدام ديكستروميثورفان الاختصار مالته دي اكس ام. الديكستروميثورفان راح يوجد على شكل شراب وما ننطيه للاطفال اقل من 2 سنين وما راح نستخدمه اذا كان السعال رطب لانه يمنع طرد الافرازات نفس ما حكينا فوق. ننتبه على هاي الملحوظه. انا مو على مود من نقيم السؤال هل هو رطب او جاف. فاني من اعطيه اذا هو رطب وانا اعطيته جاف راح يكبح لنا البلغم وراح يسبب لنا مشاكل. ثانيا عندنا الادويه اللي هي تشتغل ميكولايتيك اللي تكون مذيبات للبلغم. مثل ما نعرف احنا البلغم اللي هو عبارة عن بولي سكرايد
فهذا من راح نعطيه الميكولايتيك راح يذوب لنا الجزيئات البوليسكرايد، مما راح يقلل لنا من لزوجة البلغم على مود يسهل طرده خارج الجسم، والأمثلة مالته مذكورة. طبعا اكو ملاحظة اللي هي الاسيتاسيتين الآمن يعتبر بحالة الحمل كاتيجوري بي، وراح نتجنب استخدامه في حالة وجود قرحة معدية نشطة، ويفضل تقييم المريض قبل صرفه. ينصح المريض طبعا بشرب كميات كثيرة المهم وفيرة كثيرة أي شيء من الماء على مود ندعم المضيبات. يعني إذا نريد نجي للنصائح فهسه راح نرجع لهني، هو شرب الماء الدافئ بكثرة، الابتعاد عن التدخين، استعمال العسل والزنجبيل، والراحة وتجنب المهيجات. يعني هاي كلها نصائح نعطيها. بالنسبة للمجموعة الثالثة اللي هي تعتبر الإكسبكتورانت، اللي هي مواد طاردة للبلغم. هاي المواد شلون راح تشتغل؟ راح تزيد لنا من حجم الإفرازات المائية على مود السهل خروج البلغم مع القحة أو مع السعال. والأشهرها اللي هي الجوايفينيسين، اللي هو عبارة عن جليسريل جواكولينيت، والأمونيوم كلورايد، والبوتاسيوم يودين. بس ذني المادتين الأولى أشهر شي، وأشهرهن الجوايفينيسين. طبعا ممنوع أن نعطيه للحامل، هسه راح أذكر لكم. وينصح المريض بشرب الماء بكثرة، وغالبا ما تكون موجودة في خلطة شراب العسل. ليش ممنوع أن نعطيه للحامل؟ لأنه الإكسبكتورانت هاي المواد هي من اسمها مواد طاردة للبلغم، فأنا من راح أعطي إكسبكتورانت راح يسبب لنا تقلصات، مما راح يؤدي لنا إلى السعال، يعني إلى القحة، على مود يظل يقح المريض، يظل يقح لحد ما يطلع البلغم. فهاي الحامل ما أقدر أعطيها، لأن أثناء التقلصات راح يأثر لنا على الرحم، وكذلك أيضا. طلاب، أدوية السعال حاليا كلها تقريبا تجي بشكل مفرد وحده بالشراب، بس الأغلبية راح تيجي بشكل كومبينيشن، وأغلب الشركات قامت تسوين كومبينيشن. يعني شلون؟ مثل أدوية الأنتيتوسيف راح تدمج لنا إياها ويا الأنتي هيستامين وأدوية ديكوجستن، يعني يسوون كومبينيشن. صارت أكثر، والشركات صارت تبدع بيها، وكل شركة راح تنزل كومبينيشن خاص بها، وصار صعب على الصيدلاني إنه يحفظ كل هاي المعلومات. فإحنا راح نختصر الأسماء العلمية، يعني من إذا أريد أجيب الأسماء التجارية قيامة، ونركز على الأدوية المهمة اللي هن جماعة الديكستروميثورفان بالنسبة للقحة الجافة، والكودين بالنسبة للقحة الرطبة، فإحنا قلنا لكم راح نستخدم لها الميكولايتيك والإكسبكتورانت. بالنسبة للميكولايتيك فهو أشهر شي بيها البروموهكسين والصوديوم ستريت، أما الإكسبكتورانت مشهور بيها الأمونيوم كلورايد والجوايفينيسين، وأكثر شي اللي هو الجوايفينيسين. هسه عرفنا السبب. طبعا هنا ملاحظات: ما نعطي مثبط للسعال في حالات القحة الرطبة، مثل ما قلت لكم اللي هي الأنتيتوسيف تعتبر مثبطات للسعال، لأنه راح يمنعنا من طرد البلغم. راح نستخدم مثبطات السعال بالليل فقط بحذر. ليش؟ يعني مثل عندنا الإكسبكتورانت اللي هي الأدوية اللي تكون تشتغل إكسبكتورانت برا المغربية ماطة هي، يعني المغربية آخر شي ياخذها بيها، لأنه هاي تدرون راح تزيد لنا من القحة، يعني وهي تعتبر طاردة النار، راح يظل يقح وما راح يقدر ينام، فلهذا ما أعطيه هي. في حالات السعال الليلي المستمر يجب التحقق من السبب الأساسي، إذا هو كان ارتجاع مريئة أو التحسن. في حالة وجود بلغم متراكم لا يخرج يجب استخدام مذيبات وليس مثبطات. يعني قلنا لكم جماعة البلغم أما ميكولايتيك أو إكسبكتورانت، وما نستخدم أنتيتوسيف دراج. ومفضل نقيم الحالة أو نقوم صرف العلاج. بالنسبة لتصنيف الشرابات فإحنا راح نصنفها حسب نوع السؤال. إذا جينا نصنفها حسب نوع السؤال فعندنا الدراي كاف، راح نحتاج اللي هي أنتيتوسيف، اللي هي أدوية تكون مثبطة للسعال، لأن شنو راح تساعدنا على تهدئة مركز السعال في الدماغ. والمواد المستخدمة اللي هي الديكستروميثورفان، الكودين، المينثول، التولوبازام. هسه هاي كلها راح أذكر لكم يا أجامع لكم يا واحد. والصوديوم بنزوتيت والأوكسيمازين، وكل وحدة إلها تأثير شغلها. الديكستروميثورفان هو قلنا لكم أشياء شيء، وأغلب الشرابات وغير مخدر. بالنسبة للكودين يحتوي على مادة مخدرة، فلهذا يعني ما ينصرف إلا بوصفة طبية، وكلش قليل استخدامه. المينثول اللي هو عنده تأثير مهدئ للحلق. التولوبالزام اللي هو مهدئ للسعال راح يكون. بالنسبة للصوديوم بنزوتيت راح يكون مثبط للسعال وبسيط. والأوكسيميمازين اللي هو مضاد للهستامين ومثبط للسعال بنفس الوقت، ومفيد بالقحة التحسسية بالأليرجيك. ما نستخدم هاي الأدوية طبعا بالقحة الرطبة، لأنها تمنع طرد البلغم. هاي المعلومة هواية لاحظناها موجودة. الأنتيتوسيف ما يصير استخدمها بالويت كاف.
ممنوع طبعا ديكستروميثورفان ممنوع للأطفال تحت عمر السنتين. بالنسبة للقحة الرطبة اللي هي الويت كاف أو برودكتيف اللي هي تكون منتجة للبلغم، راح نحتاج هاي الأدوية إلى إذابة البلغم أو طردة، اللي هي قلنا لكم راح تنقسم إلى الميكولايتيك والإكسبكتورانت. بالنسبة للميكولايتيك فهي أكثر شيء شائع بها البروموهكسين والصوديوم ستريت، ذني المادتين أكثر شيء شائعات. بالنسبة لوظيفتها هاي راح تقلل لنا لزوجة البلغم لتسهيل طرده. قلنا لكم البلغم عبارة عن بوليسكرايد، فهذا راح يكسره ومما يسهل علينا طرده. بالنسبة للمواد الإكسبكتورانت اللي هي طاردة للبلغم، عندنا الجوايفينيسين والأمونيوم كلورايد، ذني أشهر شيء وأشهره هو الجوايفينيسين. وظيفتها راح تحفز الإفرازات المائية ودفع البلغم خارج المجال التنفسي. قلنا لكم راح يسبب لنا تقلصات مما يؤدي إلى طرد البلغم ويسبب لنا يعني قحة، فلهذا قلنا لكم ممنوع صرفا للحامل. طبعا ننصح المريض بالإكثار من شرب الماء. بعض الأدوية الأمونيوم كلورايد والجوايفينيسين نمنع بالحامل ذكرناها. بالنسبة للقحة التحسسية اللي هي الأليرجي، فإحنا راح نستخدم لها الأوكسيميمازين اللي هي أنتي هيستامين وبنفس الوقت مضاد إسهال، والدايفينال هيدرامين والكلورفينرامين. أوكي خلصنا. جمعت لكم إياها أنا طبعا كلها هنا، كل واحدة وشنو شغلها. ذني ال 12 مادة هن أهم شغلة. حلوين ال 12 مادة ذني يعتبرن أهم شي بالصرف، وراح تحفظوهن انتو وتركزون عليهن، لانه هن انتو من راح تشوفون مثل مكتوب بروموهكسين راح الصنف انه يابا هذا هو شنو للقحة الرطبة، شنو راح يشتغل ميكولايتيك. لو اكسبكتورانت راح يشتغل ميكولايتيك اللي هو البروموهكسين قلنا لكم اياه، ديكستروميثورفان، ليفيدرين كودين، والجوايفينيسين، والصوديوم ستريت، والمنثول، والامونيوم كلورايد، والتولوبالزام، والاوكسوميمازين، والصوديوم بنزوتيت. طبعا هنا عندنا الفينولفرين اللي هو راح يشتغل لنا كديكونجستنت. اوكي يعني مزيل للاحتقان، راح تلقون هماتنا مدموج كومبينيشن. ذكرت لكم اغلب الشرابات تلقاها تكون خلطات، يعني تكون بشكل كومبينيشن، تكون اكثر من ماده. وذكرت لكم مثل الانتي توسيف يكون وياها ديكونجستنت، والاكسبوكترانت تكون وياها مضادات الهستامين، واحيانا طبعا راح يضيفون فيتامين سي على مود يحفزون المناعه. وهاي هنا مثال شراب راح يحتوي على الفينولفرين اللي هي مادة ديكونجستنت كنت ذكرنا لكم، والديكستروميثورفان راح يهدئ لنا السعال وراح يخفف لنا الاحتقان. ديكستروميثورفان مثل ما قلنا لكم اللي هو راح يشتغل انتي توسيف. والبرومهكسين والجوايفينيسين ذكرناهن راح يساعدنا على طرد البلغم. هنا انا اخذت لكم بس شوية ادوية، يعني 3 اخذناهن الشائعات اللي هن الديكستروميثورفان والبرومهكسين والجوايفينيسين. واخير شيء عندنا ملاحظات راح ننتبه له ونعرف شلون نصنف. بالنسبه للديكستروميثورفان اللي هو مالته النوع قلنا لكم انتي توسيف مثبطات للسعال، والاستخدام مالته راح نستخدمه بالقحة الجافة فقط، ما نستخدمه بالويت كاف. والجرعة مالته فوق 6 سنوات راح نعطيه 10 مل 3 مرات، ومن 4 إلى 6 سنوات 5 مل 3 مرات. ممنوع تحت سن 4 سنوات أو تحت سن 2 سنين، يعني هو احنا تحت سن 2 سنين بس نشملها من 4 سنوات وتحت. وصلنا فئة سي يعني نتجنبه بالحامل لأنه عنده سيف زايد، نبقى بالسيف سايد. يفضل تجنبه تحت 6 سنوات حسب بعض المصادر. بالنسبة للبرومهكسين اللي هو نستخدمه بالويت كاف، نصنفه كميكولايتيك مذيب للبلغم واكسبكتورانت، راح يذيب لنا البلغم ويسهل طرده من المجاري، وآمن للحامل كاتيجوري A. طريقة صرفه يصرف بدون وصفة طبية. بالنسبة للجوايفينيسين طبعا عندنا هنا حبوب هماتنا تشرب يعني للكبار. بالنسبة للجوايفينيسين اللي هو الجليسريجواكونيت، التصنيف مالته راح نصنفه اكسبكتورانت مواد طاردة البلغم، نستخدمه بالويت كاف. آلية العمل مالته راح يقلل لنا لزوجة البلغم ويساعد على إخراجه عند السعال. بالحمل والرضاعة يفضل تجنبه طبعا، وما نعطي للأطفال تحت 6 سنوات. طريقة التصرف مالته نصرفه OTC بس 6 سنوات ما نعطيه. طبعا من عمر 6 سنوات فما فوق. بالنسبة للجرعة مالته نعطيه من 5 إلى 10 مل 3 مرات باليوم. هو طبعا القبق مالته يمكن هو 10 مل يجي اكو بيهن يجي 20 مل. فوق ال 12 سنة راح نعطيه 10 مل 3 مرات باليوم.
أهو هذا طبعًا الجوافينيسين مو فعّال وحده، ذلك غالبًا ما نلقاه مدموج ويا المينثول أو البرومهيكسين، وما يفضل إعطائه بالحالات الشديدة المصابة بالذات. الثيوفيلين أحيانًا يخلط معه همّاتين نخلطه ويا الجوافيسين ومصنف برونكودايليتر يوسع القصبة. هو طبعًا أحسن شراب يعني أغلب شي حتى الصيادلة كلها متفقة على صرفه بالنهاية اللي هي التوزيفان، يعني قبل تعطيه توزيفان هو راح يقول لك مولع. نكمل خلاصة يعني ناخذ آخر شي خلاصة، أنا حتى ما طولت بيها لأنه هواية أسماء تجارية موجودة وهواية شرابات بالنسبة للقحة، فذكرنا 12 براند علمي اللي هو موجودات، ويعني من تشوفوها راح تعرفون هذا الدواء شلون يشتغل. من تقرون برومهيكسين راح تعرفون انه هو يشتغل ميكولايتيك، او ديكستروميثورفان هو راح يشتغل انتي توسيف الى اخره. نجي ناخذ خلاصة. يعتمد اختيار الدواء مالتنا للسعال على نوعه، إذا هو جاف أو رطب. يعني إذا قحته جافة راح نعطيه أنتي توسيف، وإذا قحته رطبة أما راح أعطيه ميوكلايتيك أو إكسبوكترانت. وطبعا هواي أدوية تكون كومبينيشن. وإذا نريد نعرف هماتنا سبب الفيروس ونسأله على المدة. وهنا عندنا تصنيف شامل مستعملة بالأدوية في العلاج للسعال، اللي هن عندنا الانتي توزن مضادات السعال قلنا لكم راح يثبط لنا مركز السعال. اكثر ادويه مستخدمه الديكستروميثورفان والكودين والفولوكودين. بالنسبه لطاردات البلغم الاكسبكتورانت المستخدم اكثر شيء الجوايفينيسين والامونيوم كلورايد والصوديوم ستريد. مذيبات البلغم اللي هي الميوكلايتيك ذني الشركات هن المستعمله واكثرهن اللي هو البرومهيكسين. بالنسبة من نجي نستخدم برونكو دايليتر قلنا لكم الثايوفيلين نستخدمه يجي بشكل كومبينيشن ويا الجوايفينيسين، وطبعا بنستخدم الحذر أثناء بسبب آثار القلبية مالته. وعندنا مضادات الهستامين اللي هي الدايفينال هيدرامين والكلورفينارامين والستروازين لوراتادين أحدث أقل نعاسة. على كل أدوية أخرى عندنا داعمة اللي وها طبعا أفضل أنواع الشرابات هن الشرابات العشبية. وهنا عندنا الأدوية الأخرى اللي هي الفيتامين سي لوزنج وعندنا الزنك ولا ما لا نهاية. ملاحظات مهمة: نشخص نوع القحة أولا اللي هي جافة أم رطبة أم مزمنة أم حادة. نجي نعرفهن ونفحص السبب، هل هو سبب تحسس أو التهاب أو ارتجاع أو أدوية مثل الACE inhibitor إلى آخره. طبعا ما نخلط مضادات السعال مع طارد البلغم نفس ما ذكرنا، ونحذر من الأدوية ذات التأثير المركزي للأطفال والحوامل. بالنهاية هسه احنا لهنا خلصنا المحاضرة مالتنا وكانت بسيطة. اهم شي نجي نركز على هنا المجموعة اللي جامع لكم بيها الأدوية ذني ال 12 دواء الأسماء العلمية، كل مادة وين راح تشتغل، هل هي للجافة ولا للرطبة وشنو شغلها. حلوين. وتركزون هنا على الملخص الأخير هماتنا اللي ضفناه: مضادات السعال ايش نستخدمها، طاردات البلغم والميوكلايتيك مذيبات البلغم، وكل واحدة البرونكودايليتر. فأجي أشخص الحالة وهي إن شاء الله بسيطة، بس أهم شي تضبطون الأسماء العلمية. طبعا بالختام راح نكون وصلنا لنهاية محاضرتنا اليوم، وأخذنا نظرة شاملة وسهلة وسعى السعال وأنواعه، وراجعنا أهم الأدوية اللي لازم الصيدلان يكون حافظها وفاهم آلية عملها واستخدامها. ولا تنسون تراجعون الملزمة طبعا، وإذا عندكم أي استفسار أو سؤال أنا إن شاء الله حاضر. انتظرونا بمحاضرتنا الجاية، وكل التوفيق طلاب.